السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعيني الكرام، كنتمنى من الله عز وجل تكونوا في أحسن الظروف والأحوال وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. هذا ياسين القنيطري خرج حدد السرعة لولد امه وفضح أسرار اللي هي خطيرة على أمينة ستيل والمجموعة ديالها. وباش تعرفوا على التفاصيل خليكم مع الفيديو ونرجعوا من بعد. لانك انت واحد الانسان، انت من اجل ال super chat، من اجل l'AdSense، من اجل المشاهده، انت راه لحمك وبعتيه في مواقع التواصل الاجتماعي، لحمك بعتيه. ما يبقاش فينا الحال لان عارفينك ماشي راجل، وتتنوض دابا وتتهضر على من؟ على ايمان باري ولا مقراعي. انت توصل ايمان باري، انت توصل ايمان باري، انت وغيرك، انت توصل ايمان باري. وقول لنا ديك السيدة علاش ما بقيتيش تدخل عندها ال live، او هي ما بقاش تدخل عندك ال live؟ ديك السيدة اللي هي في فاس، ديك السيدة اللي مشات غسلت الكواب للياتها ومشات صبنات للياتها، ديك السيدة اللي كانت تقول تدعي خالتي في البرلمان وعندي حبيبي في الولايه، علاش ما بقاش تدخل عندك؟ وعلاش ما بقيتيش تدخل عندها؟ شنو بيناتكم؟ بيناتكم الفلوس، شي كلا الفلوس على شي، وغادي يجي واحد الوقت اللي غادي تخرجوا تتفارشوا بعضياتكم. وغادي يجي واحد الوقت اللي غادي تبقاو تفارشوا بعضياتكم. وعقلوا على الكلمة هذه، عقلوا على الكلمه، لانك انت غدار وما فيش امك الثقة نتايا. اما الناس اللي طلعوا هضروا او نتوما بغيتو تدوروا ايمان باري، ايمان باري رقم صعيب عليكم ومرجله عليكم ومرجله عليكم. ايمان باري، ايمان باري الوحيدة اللي عمرها ما غدرت الاصدقاء ديالها، ايمان باري الوحيدة اللي ما خرجاتش الاسرار اللي كانوا تيدوروا ما بينها وبين الاصدقاء ديالها. ايمان باري الوحيدة اللي مرجله على امكم نتوما كاملين. عندكم يجيب لكم الله بان ما ايمان باري غادي تشدوها وديروها الوسط وكل واحد غادي يبقى يشير من الجهة. لا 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 لا، رحنا معاها. غير هاد الايام هادي كنت مشغول، ما على باليش وما كنتش عارف شنو واقع في مواقع التواصل الاجتماعي. ظروف العمل ديالي تجي الليل تعرف الا تساطحت مع شي live ولا شي حاجة عاد تندخل، سمحوا لي، عاد تندخل نتفرج، لاننا ما مساليش، خدام على راسي الحمد لله، خدام على راسي، ماشي بحالك انت اللي حاضر غير هذا طلع، هذا دار، هذا فعل، هذا ترك. انت اللي ساكنة في فاس، انت اللي ساكنة في فاس، انت اللي طلعتي وعايرتي ايمان باري على الهاتف، على التليفون. قبل ما تنوضي تعايري للياتك وتجبدي للياتك، انا غادي نعطيك واحد ال message او غادي نصيفط لك واحد الكلام. فين هي 1500 درهم اللي عطاتني سميرة اللي صيفطاتها لك في سميتك؟ عطيتيها ليا؟ ابدا. فين هي 5000 درهم اللي صيفطات لك ديك الحاجة فاطمة اللي عايشه اللي ساكنة في مدينة السبته وقالت لك عطي فلان 1000 درهم؟ عطيتيها ليا؟ ما عطيتيهاش ليا. وتتنوضوا وتبقاو تهضروا على المصداقية وتهضروا على الامانة، تهضروا على الامانة. نتوما تعرفوا شنو هي الامانة، نتوما تعرفوا شنو هي المصداقية. انت مشيتي صبنتي الحوايج ديال لالياتك غير باش تبقى تهضر عليك البدوية. انت السطح ومشيتي سيقتيه، الكوابن وسيقتيهم غير باش ترضى عليك البدوية. دابا ولات خايبة. على نهار اللي كنتي تطلعي. او تطيبي داك الطياب الزين. داك الطياب الزين اللي كنتي تطيبيه، على عمر البدوية قالت لك طيبي ليا؟ لا. على نهار اللي كنتي تهزي البدوية وحميد وراجلها، حميد اللي هو راجلها وبناتها، وتتمشي تعرضي عليهم توكليهم الشوا، عمر النعيمه البدوية قالت لك عرضي عليا؟ لا. هادشي كامل علاش؟ باغا ديري ال buzz، باغا تجيبي المشاهدة، باغا ترضي عليك ديك السيدة اللي خرجت وضربتو فيها. قلتي بان ما نصبات عليك في 6 المليون. like الخوت، ديروا لنا les likes، ديروا لنا les likes، ديروا لنا les likes، الله يسهل عليكم. ها في الاخر تنوضي تضربي فيها. ياك انت اللي خرجتي نهار الاول في منابر اعلامية وقلتي بان ما داك المزرطي اللي هو هارب من العدالة بغى يغتصبك او بغى، قال لك الدعم مقابل الجنس، غير باش تشهري، غير باش تشهري عبر مواقع التواصل الاجتماعي، غير باش تشهري. وفي الاخر النهار ومي ما تشهرتيش رجعتي بقيتي تقولي لي خويا، لا انت خويا، تحياتي لخويا، كل التضامن مع خويا. سبحان الله العظيم، تتبيعوا الشرف ديالكم ببلاش. عقلتي نهار اللي كنت غادي، نهار اللي جيت لمدينة فاس وانا غادي معاك بحال الدمدومه، عقلتي نهار اللي كنت جيت لمدينة فاس لمؤازره نعيمه البدوية وتعرضتي ليا انت وديتيني لواحد القهوة اللي انا ما عارفهاش، لان بالحكم ماشي ابن مدينة فاس ما غاديش نعرف القهاوي. نذكرك الخوت اللي بغاني نقول هذا الكلام هذا يكتب لي رقم 1، الله يسهل عليكم. اللي بغاني نقول هذا الكلام هذا يكتب لي رقم 1، الله يسهل عليكم. وديروا لي les likes وال partage. وما كرهتش هذا ال message هذا يوصل نعيمه البدوية، والله ما كرهته بالله. يلا وديروا لي اللايكات. دا خوتي عندي 30 الاورو، شكون اللي في امكان ديالو شي واحد يكمل لي 50 الاورو بال super chat؟ شي جوج ديال الاشخاص يصيفطوا لي 10 اورو، 10 اورو. الناس اللي هما عايشين في الديار الاوروبية اللي في الاستطاعة ديالو. غادي نذكرك، تيقول لك ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. الانسان اللي هو ما تيكونش ولد واحد المنطقة، الانسان اللي تيكون هو ماشي ولد المنطقة. دابا بحال دابا انا في قنيطره، جا عندي شي اخ او شي اخت، شي متتبعه او شي صاحبه القناة من شي مدينة اللي هي بعيدة، فاس، رباط، طنجه، كازا. donc جات باش تجي تآزر بعض الناس في المحكمة، وجات تلاقات معايا او تلاقات معايا، خصوصيا المراة تلاقات معايا. donc ديك السيدة اللي غادي تجي تلاقى معايا انا كصاحب قناة وهي كصاحبه قناة، غادي دير فيا الثقة وغادي ندير تقول لي حكا نمشيو نفطرو، غادي نديها لشي قهوة، نقدر ندخلها للبار، نقدر، لان ديك السيدة ما عارفاش، نقدر ندخلها شي restaurant فيها الشراب، فيها الشيشة، فيها اي حاجة، لان ديك السيدة ماشي بنت المنطقة وما عارفاش ديك المنطقة شنو فيها، البلايص الخايبين والبلايص الزوينين. انا غادي نذكرك انتي نهار اللي جيت لفاس وتلاقيتي معايا وديتيني للقهوة اللي من مور القهوة اللي من مور المحكمة اللي هي فاس، وطلعنا الفوق. قلت لك نجلسوا هنا لتحت، قلت لي لا نطلعوا الفوق، وطلعنا الفوق ياك، ودخلت ومشينا لواحد ال coin. انا ما انا على نيتي. انا مشينا لواحد ال coin، شكون اللي كان جالس تما؟ كنت جالس انا وانتي هنا في واحد القنت، وولد وبنت جالسين في واحد القنت، وولد وبنت جالسين في واحد القنت. donc حنا ثلاثة الطبالين اللي عامرين الفوق. من عند الله، اقسم بالله العلي العظيم، قلبي تزير عليا. جاني تليفون، شكون اللي عيط ليا؟ عيطت ليا مرتي، دارت لي appel، عيطت لي ب appel vidéo، قالت لي فينك؟ قالت لي واش وصلتي؟ قلت لها آه. قالت لي فينك انت؟ قلت لها راني مريح في قهوة. المرأة تقلقات، normal تقلق، لانها راجلها، انا بات ولادها، normal تغير عليا وانا ما عارفش، وهي تجهل عليا. المراة قالت لي دابا تخوي ديك القهوة، هي اللي ما تعاودش. ولا تتقول لي، قول لها تسكت، تهضر غير بشوية، القهوة ديال الطلبة. انا ما شفت لا طلبه لا والو، شفت غير واحد الدري شاد واحد البنت في يديها والاخر معنق بنت. انا ما شفت لا طلبه لا حتى شي. امنو يضرب ليا في عقلي، توليت تنسمع ومصاب يجيب لي الله غير شي وليد، شي راجل يكون غير بدراعو يسل ليا بنتي. ما عند من؟ ما عند الام ديالها، لان امها كانت مريضه ومشيت نزورها. ولات تقول لي يا ربي يجيب لي غير شي راجل يكون غير بدراعو يجي يسكن عندي ويسل لي غير بنتي. اواه. وتطلعوا تتهضروا على الشرف، تطلعوا تتهضروا على الشرف اللي الشرف ديالكم شوهتوه في مواقع التواصل الاجتماعي. من اجل شنو؟ من اجل باش ديروا ال buzz. يا قلتي داك يوسف الزروالي كان بغى يغتصبك، يا كنتي طلعتي واحد النهار في واحد المنبر. عافاكم اللي عنده هذا الفيديو هذا يصيفطوا لي ندوزو، عافاكم الله يرحم الوالدين، اللي عنده هذا الفيديو هذا يصيفطوا لي في الواتساب ندوزو دابا. تهضروا على الشرف، على اي شرف تتكلموا؟ على اي مصداقية تتكلموا عليها نتوما؟ ملي تنجيو نلخصوا هادشي ونفهموا هادشي هذا ونعرفوا ونشوفوا هادشي هذا منين طالع، طالع غير من الفضائح ديالكم نتوما اللي خرجتوها بالافوام ديالكم، بلسانكم خرجتوها، حتى شي واحد ما خرجها لكم، نتوما اللي خرجتوا الفضائح ديالكم. حنا ما كناش نعرفوك، لا انت ولا غيرك، لا انت ولا غيرك، ما كناش نعرفوكم كاع في مواقع التواصل الاجتماعي. وتنوضوا دابا هي او تنوضي دابا هي تهضري على لالاك ايمان باري، انت توصلي لالاك ايمان باري، مشات لامكم المشاهدة، بنتو على الحقيقة ديالكم، تعريتو. يا قلتي واحد الوقت طلعتي وهضرتي وتهمتي سعاد اورغازا بان ما تواصلات معاك باش تشهدي معاه او باش ديري او باش تعطيها وكالة وتعطيها الشكاية ديالك اللي كنتي دايرة بالمسرطي. تنقول لك انت كذابه، انت كذابه، انت اكبر كذابه، انت واحد الانسانة اللي اكبر كذابه عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا واقع، هذا واقع تنقولوا لكم. اليوم غادي نحدد لامك السرعة. سعاد اورغانزا ما غاديش تجاوبك، سعاد اورغانزا ما تتسوقش الهياطيكا والهيطوكيات بحالك نتايا، انا اللي غادي نجاوبك، لانك عادي مشرف، عادي من الرجولة يا المسخوط، لانك انت غير مسخوط. وإلا انت راجل جبد بالاسم ديال سعاد اورغانزا او جبدها باللقب ديالها، جبدها باللقب ديالها امسخوط امو. هذه راه ما سميتهاش البدوية، اورغانزا راه ما سميتهاش البدوية، سميتها سعاد اقديم اللي تمكنت تحدد لمو بنادم السرعة في الواقع ماشي في المواقع. سعاد ما تتهضرش بزاف، سعاد ما تتهضرش بزاف، سعاد تتهضر بالقانون. واي واحد تجبر عليها او اي واحد طاول عليها تتمكن تحدد لمو السرعه. سمحوا لي، شكرا لك، الله يكبر بك خويا العزيز، الله يحفظك وينجيك، الله يحفظك. شكرا لك خويا مول القرطاس. يلا، وتنبغيو نشكروا واحد الانسانة حتى هي اللي هي زينب بنت الشام، زينب بالقصير، اللي حتى هي حدات الكسول، حدات ليه السرعة وهي اللي دخلته للحبس. يلا الا راجل انت المسخوط، جبد اللقب، جبد غير اللقب وتفرج وتفرج، لان ما بقاو عند امك حتى مواضيع، ما بقاو عند امك حتى مواضيع اللي غادي تخرج تهضر عليهم. حنا حتى الا خرجنا هضرنا على سعاد، انا غادي نهضر على راسي. ياسين القنيطري حتى الا خرج هضر على سعاد، لان ياسين القنيطري واثق من ديك السيدة بان ما مظلومة وتايق فيها بانها مظلومة، وقفت في جنبها، ماشي بصفتها كصاحبه قناة، لا، وقفت في جنبها بان مع امراة مغربية، امراة مغربية. انت امك وشوهتيها، انت امك وخرجتي وهضرتي وقلتي بان ما امك دخلات عليك الزلال، دخلات عليكم الزلال. حنا عمر سعاد اورغانزا ما سمعت هذا الشيء هذا، ومن حق سعاد اورغانزا تخرج وتطالب، ومن حق سعاد اورغانزا تخرج وتوجه رسالة لرئاسة النيابة العامة، لانها الشرف ديالها هذاك يعادم الشرف، يعادم الرجولة. انا ملي تنطلع نهضر اللي هما عزازين عليا ماشي تنتدلق لهم، لان هادوك خوتي تنعتبرهم خوتي هادوك، ماشي بحالك انت اللي انت وعيطتي ليا في مكالمة كنا حنا 4 ديال الاشخاص وعرضتي عليا 200 الاورو اللي هي 40000 ريال، 2000 درهم مغربية، ومن قلت لك المقابل قلت لي بغيتك تخرج تشرق لامها امي الالي مع ال retour. قلت لك لا اسمح لي، قلت لك اسمح لي انا ماشي من ذاك النوع، قلت لك انا ماشي من ذاك النوع اللي الشرف ديالي وتنبيع الرجولة ديالي. علاش ما تتحملش موسخ الضفار؟ علاش ما تتحملش ياسين القنيطري؟ علاش تتخرج وتبقى تسبني هذاك موسخ الضفار؟ لان حددت لامك السرعة، السرعة حددتها لك، وانا راه ما سميتيش نعيمه البدوية، وما سميتيش الزهير نسيب نعيمه البدوية، وما سميتيش منعم اللي هو نسيب، انا سميتي ياسين القنيطري، رجل حر. وما يشرفنيش ناخذ من عند امك انت ولو اورو واحد. والدليل ديال هذا الشيء هذا نهار اللي درت ال live واحد النهار ودخلتي عندي وصيفطات لي الزوجة ديالك مرتك، صيفطات لي 10 اورو وصدمتك، قلت لك ما تدخلش عندي، وانت ديك 10 اورو ديها عليا، ما عندي ما ندير بها. حمقتك، سطيتك، سطيتك مسخ الضفار وسطاك مسخ الضفار، وتمكن يطلع امك في واحد ال live ويبكيك بالدموع، بكيتك بالدموع. وانا حتى الا طلعت هضرت على سعاد تنفتخر، لانها تتشرف المراة المغربية، لانها واحد الانسانة عطات للبلاد وباقا تعطي للبلاد وتتعاون خوتها المغاربة في الديال الايطالية، وما تطلعش تهضر. كاع هاد الناس هادو اللي هما غدروها وطعنوها كلهم كلاو الرزق ديالها، كلهم عيطوا. ملي تنطلع نهضر على سعاد اورغانزا انا واثق من النفس ديالي، جاوني عيطوا لي بعض الناس باش نقلب وجهي عليها، قلت لهم لا، بقيت متشبت. تسبوا لي والديا، تسبات لي مرتي، تسبوا لي ولادي، تسبيت انا، داروا بيا شكايات كيديه. اول مرة غادي نقولها وعمرني ما طلعت وقلتها، وعمرني ما طلعت ووجهت رسالة لسعاد وقلت لها بسببك انت او لا، مشاكل حليتهم بوحدي كحب، كاحترام وتقدير لهاد المرأة الحديدية، لا هي ولا الزوج ديالها السي نبيل، لا هي ولا الزوج ديالها. ماشي بحالك انت المهتوع يلي نكر مو، يلي نكر مو، يلي شوهتي بالسمعة ديال امك وجعلتي امك موضوع ودرتي به ال buzz. هذا واقع تنقولوا لك، لانك انت ماشي راجل. ورسالتي غادي تكون موجهة لسعاد، ما بغيتكش تتعاطي مع شي واحد، ما بغيتكش تخرجي تردي على شي واحد اللي ما عندش امهم لا دين لا ملة لا كرامة لا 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 رجوله. اختي سعاد، حنا خوتك، وحنا تنامنوا بالبراءة ديالك، واللي دارها القضاء المغربي مرحبا به، القضاء المغربي على راسنا فوق راسنا، احنا معاك في السراء وفي الضراء. ضد الانسان اللي غادي ينوض ويعيط ليا ويبغي يامرني شنو نقول، او يبغي يعيط ليا او يعيط ليا ويقول لي يا القنيطري او ياسين بغيتك تخرج دير live، واشنو دير واشنو تقول واشنو تقول. هذاك تنخرج نشرشم لمو المشاعر ديالو. عمرك السعاد ما عيطتي لي وحرضتيني على شي واحد، وهذه شهادة تنقولها. بالعكس كنتي تقولي لي الله ياخذ الحق، دعيتهم الله، الله ياخذ الحق. ديما كنتي تقولي لي واحد الكلمة الله ياخذ الحق. اللي خاصكم تعرفوا راه قالتها الاخت سعاد، وانا كان في راسي بان ما سعاد عرضت كانت غادي تنتحر، دارت شي محاولات ديال الانتحار، لان وركوا عليها بعض الناس اللي ما يستاهلوش. حتى دوك الناس اللي طعنوها في ظهرها وكلاو الطعام ديالها وكلاو رزقها ما يستاهلوش. والايام بيننا، الايام بيننا. انت طلعتي هضرتي على سعاد اورغانزا على الشهدر او سميتها بمولات الشرف اللي ما عندها شرف، حتى يكون عند امك انت الشرف اللي طلعتي وريتينا فخدك، وريتينا الفخاد ديالك عبر في مواقع التواصل الاجتماعي. عمر سعاد اورغانزا، اسمع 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 خوتي، ديروا les likes الله يسهل عليكم، دعمونا ال live الله يسهل عليكم، دعمونا ال live بال super chat. اليوم غادي نحدد لامك السرعة وما تنساش سعاد اورغانزا تخرج تجاوبك. لا، حنا اللي غادي نجاوبوك بلاصة سعاد، حنا اللي غادي نجاوبوك بلاصة سعاد. اسمع اسمع، انا غادي نوري لامك، غادي نحط لامك واحد اللقطة اللي غادي نمرض امك في الحياة ديالك، حياتك غادي نمرضك فيها. يلا ديروا لنا اللايكات الله يسهل عليكم، ديروا لنا اللايكات. فينك؟ عرفتي شحال ديال المقاطع عندك عندي ديالك ولا؟ ويلي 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 ويلي. اليوم غادي نبهدلك.